سيرجيو درويش عم يدافع عليه هاي، سيرجيو بيخترق، سيرجيو كمان سيرجيو بجرب يلعب على العراقجي، بيسجل الترويج. علي مزهر بمرر، جومار كتسديده ناجحة هالمرة. كوروين روش بيستعمل سرعته، كرة على السلة بيسجل كوروين. شوفوا ال press، شوفوا ال press، ال press بتنجح 3-1. وعلي مزهر بتوصل لكليف الكسندر تحت السلة، بيسجل كليف بال paint. ex NBA طبعا بنحكي عنه هلا، بنخبركم على سيرته. وهون ال block shot عم يعملوا بوبو على امير، نرجع بنشوفه ليه، خلينا نشوف كوروين روش كيف قدر يخترق، ما معقولة. مين كوروين؟ كوروين روش بيسجل. كوروين، كوروين تسديده ثلاثية بيسجل كوروين. كليف الكسندر يلعب على السلة بيسجل كليف. كوروين كمان، كوروين روش بيخترق السلة، بتابع هو بنفسه، هو بنفسه كوروين روش. الثاني و steal جديد، turnover، بوبو بروح على السلة بيسجل. علي مزهر بدوره بيخترق السلة، ما معقول ال snake، بمرر لقدام سيرجيو درويش اللي بيطلع ال fast break، تمريرة حاسمة والبوبو. مزهر على ال defensive rebound، fast break، درويش بيسجل، بيسجل سيرجيو نقطته 12. الكسندر تحت السلة، I love this game، the green beast، الوحش الاخضر عم يستعرض. وشوفوا بالاعاده تمريرة سيرجيو درويش، شوفوا كيف سجل على دانيال اوكافور. مقطوعة من دفاع فريق الحكمة، علي مزهر بروح على السلة بمرر لدرويش، fast break مثالية. علي مزهر بمرر، لا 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 لا، I love this game، شو حلوة، شو هيدي. كليف الكسندر عم يستعرض، عم يسجل نقطة ال 15. كليف الكسندر بيسجل، بيسجل من offensive rebound نقطة ال 17. يخترق مقطوعة دفاع فريق الحكمة، fast break علي مزهر بيسجل. مقطوعة كمان من دفاع فريق الحكمة. كوروين روش بيروح على السلة بسهولة، fast break جديدة، سيرجيو درويش بضيع المحاولة، كوروين روش and one لكوروين روش. هلا عم يختار البطيء. كليف الكسندر بيعمل move، حلو هال footwork، هلا للطبارة، طبارة مقطوعة كمان، جديد على الفريق الرياضي، 3-2 بال fast break، كوروين روش، كوروين روش. سيكويك تسديدة ثلاثية، بيسجل السيكويك. علي لبرا، تسديدة ثلاثية للسيكويك، السيكويك عم يضرب مركز على حساب الثاني، كمان السيكويك هالمرة بيسجل. 3 من 3 للسيكويك. ال rebound وال fast break مع سيرجيو درويش، بطلع الطابة لبرا، كوروين روش، I love this game. شو هال fast break، شو هال fast break اللي لعبوها فريق الحكمة. تمريرة حاسمة لأفضل ممرر باستثناء بطولة لبنان لكرة السلة. الحكمة هلا يحتفل بفوز فريقه على حساب الرياضي. علي مزهر بيخترق ال snake بيسجل. تمرنا كثير منيح، كان عندنا اصرار من اول نهار، بغزير ما رح نخسر، بغزير ما بنخسر. 11 فوز هالموسم، عندك هيك جمهور ما بنخسر بغزير. ورح ارجع اقول لك عم نلعب مع الكل، ونحن كل game بنفوت بدنا نربح.